انتصار في المنزل بالذات ظهر لي ما فماش ما خير منه. بالطبيعة انتصار ضد الترجي الرياضي التونسي، جمعية كبيرة بالالقاب، لكن اليوم ترجي جرجيس كانت حاضره فوق ال terrain، كنا concentration 90 دقيقة. الحمد لله الولاد كانوا رجال، فرحنا. يعني كما قلت لك staff technique تاعنا قاعدين نخدموا على رواحنا رغم les trois défaites اللي صاروا قبل، كنا نكوروا لكن النتيجة ما تبعتش. الحمد لله اليوم تبعت اداء ونتيجه، الحمد لله 3 points تخلينا نخدموا اريحيه، الحمد لله. حمزة سجل هدف اليوم، هدف غالي. صحيح هدف غالي، واحد قاعد يخدم على روحه كما قلت لك، عاون صحابي باللي نقدر، ان شاء الله نزيد نعاونهم ماتشات الجايين ان شاء الله ونقدموا مردود باهي ان شاء الله.